السلام عليكم أعزائنا طلبة ثانوية المتميزين. نأتي اليوم إلى المحاضرة الثانية من Chapter 9 Nervous Tissue. النسيج العصبي. Nervous tissue is formed by accumulation of nerve cells. النسيج العصبي طبعا نعرف أنه النسيج هو عبارة عن تجمع أو مجموعة من الخلايا، تجمع من خلايا عصبية. If the tissue is formed by the cell bodies. كنا نعرف أنه الخلية العصبية تتألف من جزئين، جزء اللي هو جسم الخلية والجزء الثاني الأكسون cell body and the axon. إذا كان النسيج مؤلف من أجسام الخلايا The color of the tissues is gray. يكون لون النسيج رصاصي such as cortex, cerebrum and cerebellum. مثل قشرة المخ والمخيخ. If the tissue is formed by the axon. أما إذا كان النسيج مكون من الأكسون المحاور The color of the tissue is white. يكون لون النسيج أبيض such as outer part of spinal cord. الجزء الخارجي للحبل الشوكي and inner part of cerebrum. والجزء الداخلي للسيربرم. إذا الجزء الداخلي للمخ يكون أبيض. إذا أكتب لماذا؟ إنه يتكون من أجزاء المحاور الخلايا العصبية. أما قشرة المخ في حالة يجيني تعليل قشرة المخ the cortex of the cerebrum is colored gray and the inner of the cerebrum is colored white. هذا الجواب موجود. Nerves الأعصاب. The axons of the nerve cells are accumulated by two fibrous tissues. المحاور للخلايا العصبية تتجمع أو ترتبط بواسطة نسيج ليفي متين two fibrous tissue and form strong bundle. وتكون حزمة قوية مجموعة من محاور الخلايا العصبية. يكون strong bundle or cord called nerve يسمى العصب. The nerves are distributed موزعة throughout the body to perform their function. تكون موزعة بكل أنحاء الجسم حتى تقوم بوظيفتها. There are two main types of nerves. وهنالك نوعين من الأعصاب. Number 1 sensory nerves الأعصاب الحسية transmit تنقل stimuli from sensory organs تنقل الإيعاز من الأعضاء الحسية such as the eye, ear and skin to the central nervous system. تنقل الحوافز العصبية من أعضاء الحس في العين والأذن والجلد إلى الجهاز العصبي المركزي. Number 2 motor nerves الأعصاب الحركية transmit the impulses from central nervous system to muscles, organ and glands. إذا لازم نميز ما بين الاستيمولي الحافز اللي هو من البيئة الخارجية أو من البيئة الداخلية اللي يحفزني حتى استجيب والامبولسز الإيعاز العصبي. Part of the nervous system أجزاء الجهاز العصبي. عندي أنواع من أجزاء الجهاز العصبي. أول نوع اللي هو Central Nervous System الجهاز العصبي المركزي.
Central nervous system consists of brain and spinal cord. الدماغ والحبل الشوكي. Number 1. Brain. Brain is located at the skull cavity. وموقعه هذا الموقع حوطه in the skull cavity and surrounded by 3 membranes. ويكون محاط ب3 أغشية known as meaning اللي هي السحايا. إذن موقع السحايا هنا موقع الدماغ. السحايا surrounded the brain. Brain consists of the following parts. Number 1. Cerebrum. المخ. It is the largest part of the brain. Largest part of the brain. أكبر جزء من الدماغ. And composed of 2 halves hemisphere. ويتألف من نصفي كرة متماثلين. نصف كروي. These halves are connected to each other at the lower part. وتكون هاتين النصفين مرتبطان مع بعضهما من الأسفل and separated from each other by a deep fissure at the upper part. ومفصولان من بعضهما بواسطة شق طولي عميق بالناحية العلوية. The outer layer of the cerebrum is known as cerebral cortex. الطبقة الخارجية للمخ تسمى قشرة المخ اللي طرقنا لها قبل شوية. Cerebral cortex contain the hearing center, vision center, smelling center, and speak center. Controls and regulate the voluntary action. إذن أين توجد مراكز السمعية؟ توجد في cerebral cortex. hearing center مراكز السمعية، مراكز البصرية، ومراكز الشم، ومراكز الكلام. وتسيطر وتنظم الأفعال الإرادية. يجيني من المسؤول عن تنظيم الأفعال الإرادية اللي هو cerebrum. cerebellum المخيخ. The cerebellum lies بمعنى اللوكيشن موقع أحوط هذا الموقع below the posterior part الجزء الخلفي of cerebrum أسفل الجزء الخلفي للمخ. It consists of 2 symmetrical hemispheres ويتألف من نصفين كرويين متماثلين. Cerebellum coordinate the movement of the voluntary muscles. يكون مسؤول عن حركة العضلات الإرادية في الجسم. The damage of the cerebellum causes disorder and imbalance at muscular actions. أي ضرر في منطقة المخيخ يسبب اضطراب وعدم التوازن للأفعال العضلية. الجزء الثالث ميدولا أوبلونجاتا النخاع المستطيل. It is located أحوط حتى أعرف إنه هذا الموقع at the posterior part of the skull في الجزء الخلفي skull cavity base قاعدة تجويف الجمجمة.
It connects the brain with the spinal cord. وظيفته يربط connect الدماغ مع الحبل الشوكي. من المسؤول عن ربط الدماغ مع الحبل الشوكي؟ It controls تكملة الوظيفة some body systems يسيطر على بعض الأجهزة الجسمية such as respiratory system, circulatory system, الجهاز التنفسي، الجهاز الدوران، especially heart rate ضربة القلب، and also contains some involuntary muscle center وأيضا يحتوي على مراكز للعضلات اللا إرادية. Number 2 spinal cord الحبل الشوكي. It is cylinder cord حبل اسطواني is about 45 سنتيمتر 45 سنتيمتر. موقعه أو من أين يمتد؟ from the end of the medulla oblongata من نهاية النخاع المستطيل to the end of the last lumbar vertebra إلى نهاية الفقرة القطنية. هذا موقع. Spinal cord is passing ويمر through vertebral column ويمر خلال العمود الفقري. If the spinal cord is damaged by some vertebral breakage إذا صار عندي ضرر للvertebral breakage راح يسبب ضرر للspinal cord. على شنو راح يأثر؟ that causes muscular paralysis اللي يسبب الشلل العضلي. ليش يسبب عندي شلل العضلي؟ loss of sense فقدان الإحساس and loss of the control on the voluntary movement وفقدان السيطرة على الحركات الإرادية of the region للمنطقة located التي تقع under the infected part of the body تقع في أسفل الجزء المصاب في الجسم.